لك أخر أنت. صباح الخير. صباح الخيرات. أخ على ما تسلم علي شخصي، أمنيتي بهالحياة. لك تشكر قاسي على هالطلة ما أحلاها، يا هيك التمثيل يا بلا، متنكر أو غير متنكر. ذكرتني بزوجي الثالث. فوت عالتم.